في مكان ما بعيداً عن ضجيج المدن وصخب البشر يوجد عالم آخر تماماً، عالم أبيض صامت لا نهاية له. القطب الشمالي، واحدة من أقسى البيئات التي عرفتها الأرض. درجات حرارة تنحدر إلى 50 درجة تحت الصفر، رياح تقطع العظام، ليال قد تمتد لأشهر دون أن تشرق شمس، وجليد يمتد من الأفق إلى الأفق، كأن الزمن نفسه تجمد هنا منذ الأزل. لا شيء يبدو قادراً على العيش هنا، ومع ذلك هو هنا. يظهر من بين الضباب الأبيض ببطء وثقة، كأنه جزء من هذا المكان، كأنه ولد منه. ضخم، أبيض، يتحرك بهدوء مطلق رغم حجمه الهائل. الدب القطبي، Arctic Maritimes، الدب البحري كما سماه العلماء، ليس مجرد حيوان يتحمل البرد، بل كائن صمم خصيصاً لهذا العالم. على مدى مئات الآلاف من سنين التطور، كل شعرة في جسمه، كل عظمة، كل غريزة، كلها تقول شيئاً واحداً: هذا هو المكان الذي ينتمي إليه. سنترككم مشاهدينا الكرام مع لقطات للتأمل في هذا الحيوان وأصنافه في الطبيعة. ابقوا معنا واستمتعوا بجمال صنع الله وعظمة مخلوقاته.